مرحبا بكم في الحلقة الثالثة من حلقات لا فولتامبيرومتري ولا بولاروغرافي. في هذه الحلقة غنحاولوا اننا نشوفوا اولا نديطايو لي كونستيتيون ديال لا فولتامبيروغرام اولا لا بولاروغرام الا كنا خدامين في لا بولاروغرافي اولا تو سامبلومون هذاك لا كورب ديال لانتونسيتي دو كورون اون فونكسيون دو بوتونسييل. مثلا ناخذ هذا ليكزومبل اي اون فونكسيون دو او كنحصلوا على هذا الشكل هذا واللي كنسميوه اون فاغ. قبل ما نشرح لي كونستيتيون ديال هاد لا فاغ بغيت غير نشير لواحد الحاجه. نورمالمون هاد لانتونسيتي دو كورون خصنا نرمزو ليها بغون اي، كنرمزو ليها بغون اي، ولكن علاش هنايا كنرمزو ليها ببتيت اي؟ تو سامبلومون لان لو كورون اللي كيدوز عندك في السيركوي صغير بزاف، سوني كو دي ميكرو امبير، ان بوتي شويه دو كورون، هادشي علاش كنرمزو ليه بتيت اي. سي فو روماركي نقدروا نقسموا هاد لا فاغ هادي ل 3 انترفال، من هنايا لهنايا مهد، دونك مهد من هنايا لهنايا مهد لو كورون مازال كيتستابيليزي، يعني مازال ما كيتفاغياش بواحد الطريقه اللي هي روماركابل. ابخي من هنايا لهنايا دونك فاش لو كورون كيطلع بواحد الطريقه ولا بواحد الوتيره اللي هي مرتفعه، بوي دونك من هنايا لهنايا دونك ملي لو كورون كيعاود يتستابيليزا شويه بشويه. في لا بروميير انترفال كنلاحظوا بلي ان لو كورون ستابل شويه، يعني مازال ما كيتفاغياش. تو سامبلومون اش كيعني بانه قبل ما نوصلوا لهاد لو بوين هادي فاش كاين الارتفاع مازال ما وصلناش لهذاك لو بوتونسييل كي فا نو بيرميتر دوكسيدي او لا دو ريدوير دونك هذاك لاناليت ديالنا. بمعنى في هاد المرحله هادي هذاك لي سبيس او لاناليت اللي عندنا في لا سوليسيون مازال ما بداتش دونك لا ريدكسيون ديالو او لوكسيداسيون ديالو تو سامبلومون. ابري كنلاحظوا دونك اون اوغمونطاسيون ديال لو كورون بواحد الطريقه اللي هي كبيره. اشنو كيعني هادشي؟ كيعني بلي ان لي سبيس ديالنا او لاناليت ديالنا راه فريمون بدات لا ريدكسيون او لوكسيداسيون ديالو في هاد الانترفال، يعني في هاد الانترفال فاش يعني كيتوكسيدا ولا كيتغيدوا. فينالمون اون رومارك كو لو كورون يعني رجع عاوتاني كيتستابيليزا. دونك اشنو كيعني هادشي؟ تو سامبلومون اي سينيفي كو دونك ا بارتير من هاد لو بوين لهنايا راه تو لو كومبوزي اولا تو لاناليت ديالنا اللي كاين اوتور ديال الالكترود راه تكونسوما، ما بقاش عندنا لي سبيس اوتور ديال الالكترود. دونك هذا كنسميه لو كورون ليميت، يعني من زيرو دونك حتى لا بارتي يعني فاش لو كورون عاوتاني يرجع كيتستابيليزا. دونك من هنا لهنايا كنسميه لو كورون ليميت اولا اي ليميت. داكور. الا لاحظتوا واحد الحاجه، يعني من الديبار كان عندي واحد شويه ديال لو كورون، يعني ما بديناش من الزيرو، بدينا من واحد يعني واحد لا فالور ميم كو، يعني مازال ما وصلتش هذاك لو بوتونسييل اللي غيسمح ليا نوكسيدي اولا نغيدوي ليليمون. دونك منين جاني هاد شويه ديال لو كورون، يعني واخا مازال ما طرات لا رياكسيون ديالي كان عندي شويه ديال لو كورون، يعني هاد شويه منين جا؟ هاد البوتي شويه ديال لو كورون كنسميوه لو كورون ريزيدويل اولا التيار المتبقي، وكاين اللي كيسميه كذلك لو كورون كاباسيتيف. هاد لو كورون ريزيدويل كيرجع غالبا لوجود يعني اولا لا بريزونس دي زامبورتي في لا سوليسيون. دونك لي زامبورتي في لا سوليسيون اولا الشوائب في لا سوليسيون، واللي يقدروا يجيونا غالبا من مثلا الالكتروليت سيبور كنستعملوه ني با بيور، ماشي بيور 100%، دونك فيه بعض الشوائب. هذوك الشوائب اولا لي زامبورتي كيتوكسيداو اولا كيتغيدواو او نيفو ديال لا سيرفاس ديال الالكترود، و هذيك لوكسيداسيون ولا لا ريدكسيون ديالهم هي اللي كتدي اولا هي اللي كتعطينا هاد البوتي كورون. كاين واحد لو كورون اخر كنسميوه لو كورون دو ديفيزيون، واللي كيكون ما بين هاد البالي هذا فاش لو كورون مازال كيكون ستابل دونك حتى لهاد البالي هذا يعني فاش لو كورون كيرجع كيتستابيليزا، دونك من هنا لهنايا كنسميوه لو كورون دو ديفيزيون. ونقدروا نكتبوا بان اي ديال الديفيزيون راه كتساوي دونك هاد لو كورون ليميت اي ليميت موان هاد لو كورون ريزيدويل باش نحصلوا على هاد لو كورون دو ديفيزيون. هاد لو كورون دو ديفيزيون il est très important. علاش؟ لان هاد لو كورون دو ديفيزيون هو اللي بروبورسيونيل، دونك il est proportionnel avec la concentration. بمعنى اون فوا كنعرف لو كورون دو ديفيزيون راه ديريكتومون نقدر نخرج لا كونسونطراسيون. علاش؟ لانهم بروبورسيونيل. اشنا هي كلمه بروبورسيونيل؟ بمعنى يعني على علاقه مباشره، كاينه غير واحد لا كونستونت الفا اللي نقدروا نخرجوها. دونك اون فوا كتعرف لو كورون دو ديفيزيون راه تقدر تخرج لا كونسونطراسيون ديال لاناليز ديالك اللي عندك في لا سوليسيون. واحد الحاجه بغيت نشير ليها قبل ما ننساها، انه الا عندك لو كورون يعني نيجاتيف، الكورون فاش لقيتي هاد لا فاغ هادي نيجاتيف راه عرف بلي عندك اون ريدكسيون كاثوديك، يعني اون رياكسيون ديال ريدكسيون، يعني اوكس بلس ان الكترون هي اللي غتعطيك ريد. يعني الا عطاك باغ اكزومبل يعني في شي اكزرسيس دونك
اي اون فونكسيون دو او وعطاك هاد لا فاغ وكيبان لك بان هاد لا فاغ لقيناها في دونك دي فالور ديال لو كورون نيجاتيف ديريكتومون عرف بان عندك لا ريدكسيون هادي باغ كونفونسيون داكوغ او في المقابل الا عندك لو كورون بوزيتيف راه عارف بلي عندك اوكسيداسيون دونك يعني عندك اون رياكسيون دوكسيداسيون بمعنى العكس ديال هادي يعني الريد هي اللي غتعطيك اوكس بلس ان الكترون دونك هادو راه باغ كونفونسيون يعني في اتونسيون في لي زيكزارسيس راه تقدر تستنتج يعني ديريكتومون اش من رياكسيون عندك واش اوكسيداسيون ولا ريدكسيون غير من لا فالور او لي فالور ديال لو كورون ولا لانتونسيتي دو كورون اللي عندك في لا كورون دابا نتعرفوا على لو بوتونسييل ديال الدومي فاغ الا عقلتوا ملي عطينا لا ديفينيسيون ديال لا فولتامبيرومتري او لا بولاروغرافي قلنا باللي يعني سي اون ميثود الكتروشيميك داناليز كوانتيتاتيف اي كاليتاتيف بمعنى كوانتيتاتيف كتخلينا نلقاو لا كونسونطراسيون ديال لاناليز ديالك قلنا بلي انا لو كورون ديفيزيون الي بروبورسيونيل ا لا كونسونطراسيون يعني الا عرفتي لو كورون ديفيزيون غتقدر تخرج لا كونسونطراسيون وقلنا كذلك اناليز كاليتاتيف يعني نقدروا نخرجوا لا ناتور ديال لاناليز اللي عندك في لا سوليسيون كيفاش ابارتيغ من هذا البوتونسييل ديال دومي فاغ كيفاش كنلقاو هذا البوتونسييل ديال دومي فاغ نقدروا نخرجوه من هاد لا كورب اي اون فونكسيون ديال او دونك كنحصلوا عليه لوغسك اي كتساوي اي ليميت سور 2 يعني لوغسك لو كورون كيساوي هاد اي ليميت نقسموه على جوج يعني لو بوتونسييل كوريسبوندونت هو لو بوتونسييل ديال دومي فاغ كيفاش كنرسموه ولا كيفاش كنخرجوه تو سامبلومون يسوفي انك ترسم يعني المماس مع هاد لا دغوات يعني واحد المماس مع هاد لا دغوات وابخي ترسم واحد المماس اخر مع هاد لا دغوات ابخي ترسم واحد اون دغوات اللي هي متعامده معاهم بجوج ابخي دونك ترسم واحد لا دغوات اللي هي باراليل مع هاد لا دغوات وهاد لا دغوات داكوغ وها انت غتخرج في لو بوتونسييل ديال الدومي فاغ دونك هذه هي او ان دومي دونك كي كوريسبون افيك اي كتساوي اي ليميت دونك سور 2 وهذه هي او ان دومي ديالك اون فوا كتخرج هاد لو بوتونسييل ديال دومي فاغ دونك il suffit انك تقارنو مع لي بوتونسييل دومي فاغ اللي كاينين في لاتيراتور ولا في المراجع وها انت غتلقى دونك الكومبوزي او لي سبيس اللي عندك في لا سوليسيون لان هاد البوتونسييل ديال هاد البوتونسييل ديال دومي فاغ هو واحد الكاركتيرستيك دونك سبيسيفيك لشاك كونستيتيون يعني شاك كونستيتيون عنده هاد البوتونسييل ديال دومي فاغ اي لي انديبوندون دو لا كونسونطراسيون ديال لي سبيس في لا سوليسيون يعني ما متعلقش به دونك اون فوا تلقى هاد البوتونسييل ديال الدومي فاغ راه تقدر تعرف اش من اسبيس عندك في لا سوليسيون